السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خاوتي في هذا الفيديو. اليوم جبنا لكم مقنين ما شاء الله، مقنين روعة وغناء ما شاء الله، coupleur يحل جنحيه راه في قمة تاع الجهوزية. تابعوا معنا خاوتي الفيديو حتى النهاية، ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك و abonner في القناة وشكرا.